اهلا بيكم فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. سنة 1902 كان اول فيلم في تاريخ السينما اتعمل عن الخيال العلمي، فيلم فرنسي صامت اسمه رحلة الى القمر، متاخد عن روايات اجنبية اتكلمت عن السفر للقمر، عشان يجي بعدها افلام كتير تتكلم عن الخيال العلمي، ويكون من اهم انواع الافلام اللي الناس بتفضلها، خصوصا لانها بتكون فيها مؤثرات بصرية رهيبة جدا بتشد المشاهد. ومن ضمن افلام الخيال العلمي مع التطور اللي حصل في السينما، ظهرت سينما افلام الذكاء الاصطناعي، ودي جزء من افلام الخيال العلمي. الذكاء الاصطناعي اللي كان بيظهر في الافلام على اساس انه خيال علمي دلوقتي بقى حقيقة وفي دول كتير جدا. عشان كده احنا النهاردة جبنا لكم افضل 5 افلام اتكلمت عن الذكاء الاصطناعي. نوعنا في حلقة النهاردة ما بين الرعب والرومانسي والدراما والاكشن. حلقة حلوة اوي، اوعى تفوتها، ويلا بينا نبدأ. في المركز الخامس من افلام الذكاء الاصطناعي فيلم رعب من انتاج 2022، بيحكي عن المبرمجة ومصممة الروبوتات المشهورة جيما، اللي نجحت في تصميم فريد من نوعه من الروبوتات وسمته ميجن. وده اول نموذج لعروسة اطفال نابضة بالحياة اللي برمجوها عشان تكون صديقة وحارسة للاطفال، ده غير انها بتساعد الاب والام في تربية الاولاد. بس المشكلة الوحيدة في الروبوت ده انه ما اتجربش على حد قبل كده، وبسبب ظروف اسرية بتكون جيما فجأة مسؤولة عن بنت اختها اللي عندها 8 سنين، عشان تقرر جيما في الوقت ده انها تستخدم ميجن عشان تساعدها في تربية البنت للمرة الاولى. في تجربة ميجن هتفتح سلسلة من الرعب والاحداث الغير متوقعة بالمرة اللي هتشوفها في احداث الفيلم. في المركز الرابع واحد من اجمل الافلام اللي اتعملت في 2021، فيلم من انتاج شركة ديزني واللي قدر يحقق ايرادات عدت 350 مليون دولار. فيلم اكشن كوميدي بيحكي عن كي اللي بيشتغل صراف في بنك، اللي بيصحى كل يوم من النوم الصبح ويلبس نفس اللبس اللي بيلبسه، ويعدي ياخد نفس المشروب الصباحي اللي بياخده كل يوم من نفس المكان، وبعدين يروح البنك اللي بيتسرق في اليوم اكتر من مرة، عشان يكتشف جاي مع تكرار اليوم نفسه انه مش شخص حقيقي، انما هو جزء من لعبة فيديو جيم اللي بتتكون من عالم كبير جدا. وبقى كي دلوقتي قدام مهمة كبيرة جدا انه ينقذ العالم بتاعه من نهايته على ايد ملك اللعبة. يا ترى كي هيعمل ايه وايه قصته؟ ده اللي هتشوف احداث الفيلم الحلو ده. افلام الذكاء الاصطناعي فيلم اكشن من انتاج 2023 من سلسلة افلام ميشن امبوسيبل بطولة توم كروز. المميز في الفيلم ده انك ممكن تتفرج عليه من غير ما تبقى شايف السلسلة، لان الربط بين القديم والجديد مش كبير. الفيلم بيحكي عن العميل الخاص إيثان هانت اللي بيستخدم قدراته وخبرته في حل الازمات والجرائم العالمية اللي بتهدد العالم، اللي بيسعى هو وفريقه الخاص في تعقب سلاح روسي مدمر للبشرية. السلاح اللي موجود في غواصة سرية في البحر، واللي ظن الروس ان محدش هيعرف عنه حاجة لانه سر حربي. إيثان وفريقه لازم يتعقبوا الجهاز ده اللي التغيرات التكنولوجية اللي فيه وعلى رأسها الذكاء الاصطناعي خلته أكبر خطر بيهدد البشرية كلها. يا ترى هيعملوا إيه وهينجحوا في الخطة؟ ده اللي هتشوفه في أحداث الفيلم الروعة ده. في المركز الثاني فيلم دراما رومانسي من إنتاج 2014. الفيلم بيحكي عن شخصية مش عادية، إنما نظام تشغيل أو زي ما بيسميه شات، اللي دخل في حياة بطل الفيلم سيودور، الراجل الوحيد المحطم عاطفيا بعد ما حبيبته سابته اللي كانت بتربطهم علاقة عاطفية استمرت لسنين كتيرة، عشان بعدها يقرر يشتري نظام التشغيل OS1 اللي اتصنف انه اذكى نظام تشغيل في العالم، عشان يعيش في علاقة حب بينه وبين النظام الصناعي اللي اشبه بالانسان الآلي اللي اسمها سامانتا، عشان يلاقي فيها كل حاجة كانت ناقصاه في حياته، وقدرت تخرجه من مشاعر الوحدة والحزن اللي كان عايش فيها. بس يا ترى العلاقة دي هتنتهي بإيه؟ ده اللي هتشوف في أحداث الفيلم الحلو جدا ده. في المركز الأول واحد من أجمل أفلام الخيال العلمي في تاريخ السينما اللي من إنتاج 2014 واللي مبني على معلومات فيزيائية دقيقة جدا. الفيلم اللي بيحكي عن قصة رائد الفضاء السابق لوكالة ناسا المهندس كوبر، اللي بعد ما قفلت الحكومة وكالة ناسا بيقعد في البيت وبيتجه للزراعة مع عيلته الصغيرة، أولاده توم ومورف وجدهم اللي عايشين معاه في بيته وسط مزرعة كبيرة جدا. التغيرات المناخية قاسية جدا وإفراط سكان الأرض في الاستهلاك أدى لانتشار آفات بتهدد المحاصيل الزراعية، عشان تبقى فرصة الحياة على كوكب الأرض مستحيلة. وده بيخلي كوبر
يوافق يطلع مع بعثة سرية هتروح في مهمة للفضاء في محاولة لإنقاذ البشرية والبحث عن كوكب صالح للحياة. السفينة اللي بتحمل 500 من الأجنة البشرية المجمدة يا ترى هتعمل ايه وايه اللي هيحصل لها؟ ده اللي هتشوفه في أحداث الفيلم الروعة ده اللي يستحقه بكل جدارة إنه يكون هو معانا المركز الأول. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.